العبادة حق لله سبحانه وتعالى لا يمكن أن يكون مع الله سبحانه وتعالى شريكاً لأحد في عبادته فالدعاء لا يدعى إلا الله ولا نصلي إلا لله ولا نحج إلا لله ببيت الله الحراح لا نخاف إلا من الله لا نخاف من أصحاب القبور ولا من الجن لا نخاف إلا من الله سبحانه وتعالى وكذلك لا نذبح إلا لله لا نخاف من أصحاب القبور لا نخاف من أصحاب القبور لا نخاف من أصحاب القبور